السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا صار لي سنتين برا الكويت أو أقل شوية. الله يسلمكم. رحت ورديت الكويت كما هي إذا لم تكن أسوأ. ظاهر ما نتعلم من أخطائنا. مرينا بتجربة قاتلة، تجربة كوفيد، وهم بعد ما تعلمنا من أخطائنا. شوف الشوارع ألقاها مكسرة، أسمع المواطنين يئنون. ما انحلت مشاكلنا بل زادت سوءا، مع أن الحل سهل وبسيط جدا بالأرقام. أنا أدعي، قد أكون مخطئ ويصلحني من هم أفضل مني في قضايا الاقتصاد والأرقام. مدخول الكويت في سنة واحدة فقط من البترول الخام والغاز والبتروكيميكالز والرسوم والضرائب، إذا بغوا يسوونها صح، مو ضريبة المبيعات، ضريبة الدخل على من يمتلك المال، والعائد من استثماراتنا بالخارج اللي الدولة تقول إن حققت السنة هذه حوالي 133 مليار، واللي تقول تأمينات إن حققت حوالي 12 مليار، واللي يقولون وصلت إلى 700 مليار، وأقوال أخرى تقول 845، وبعض الأقوال تقول تريليون، وبعض الأرقام تقول تريليون و300 مليار. أيا كان الأرقام هائلة بكل المقاييس. العائد مالها 5-6%، ما راح نتكلم عن 11 و12%. قادر على حل مشاكل الكويت بكاملها، وأضمن هذا الأمر إلى 30 سنة قادمة، بل وأضمن عائد للدولة لا يقل عن 5% على أصل المال الذي تم استثماره لحل مشاكل الكويتيين. هذا الأمر سهل جدا. أزمة كوفيد أو كورونا كانت فرصة ثمينة لنا مواطنين ومقومين وحكومة ومجلس أمة يعني نفكر بإبداع، بابتكار شيء جديد لإدارة مواردنا المالية ورأس مالنا البشري. وما أتكلم هنا عن تغيير فقط الإيراد والنفقات والاستهلاك وغيره، أنا أتكلم عن الأصول والخصوم الموجودة، بحيث تقيم الميزانية بما تمتلكها الدولة داخل وخارج الوطن، مع العائد المتوقع من أمور كثيرة إلى الآن ما استفدنا منها. في دراسة بسيطة تقول بأن أموالنا المواطنين والمقيمين مع الحكومة تصل إلى حوالي 52 مليار دينار ودائع في البنوك الإسلامية والربوية. وآخر رقم أمس طلع، أول أمس قالوا 42 مليار. أيا كان الرقم، بناء على الرقم اللي أعلن قبل فترة، سوينا دراسة بسيطة عليه. لو 1.5% الفائدة على الأموال في البنوك الربوية التي يتنازل عنها المسلم لأنها أموال ربا حرام، أو 2.5% الزكاة التي يجب أن تفرض على أموال المسلمين في البنوك الإسلامية مع أرباحها السنوية، الرقم المتوقع أكثر من 2080 مليون دينار كويتي. وهذا الرقم قادر على حل أولا القروض الاستهلاكية بالكويت بكاملها، وإذا كان مدخول الدولة بحدود 2 مليار فقط من الفوائد البنكية أو الزكاة التي يجب أن تفرض، بالإضافة إلى الخمس والضرائب العامة والجمارك والرسوم وغيره، أعتقد أن احنا قادرين على إدارة أزمة المديونيات وبكل سهولة. من زمان تكلمنا بهالمكان هذا، أنا أتذكر تكلمنا عن قضية إدارة القروض مرة أخرى. الرقم يقال كل الديون كافة مسمياتها كافة حوالي 45 مليار، المواطنين والمقيمين والتجار وغيره. هذا الرقم قادرين على تخفيضه بإدارة الأزمة مع البنوك، تأخذ كاش الحين ولا تنتظر إلى أن تنحل المشكلة. شراء الديون كافة كما شريت الديون في أزمة المناخ الأولى والثانية، وأزمة المديونيات الصعبة بعد التحرير، وأزمة بنك الخليج وغيره، كان ممكن بسهولة يتم شرائها وإعادة جدولتها لمدة 30 عام، وشرط مع الفائدة مالتها والمرابحة الإسلامية، وهم راح نكون بحالة جيدة أفضل من الواقع اللي موجود. وأن يقدم ويتذكر
اخواني جميعا، احنا قدمنا حتى ضمان مو كفيل وسند اذني وتشيك، قدمنا وثيقة تأمين تكافلي إسلامية للمبلغ الذي يطالب به المدين مع فائدته أو مرابحته، بحيث أنه لو توفي الدين لا يسقط عن المتوفى، إنما تستطيع شركات التأمين دفعه بالنيابة عنك وإعطائه إلى الدولة التي شرت هذه المديونيات. ومع ذلك ما تم هذا الأمر. هذه الدولة نفسها اللي سقط ديوننا على دول أخرى أو تعيد جدولتها ما سوتها حق أهل الكويت. إذا خلصت النية في أمور كثيرة احنا ممكن نسويها وبسهولة. مدخول الكويت بسنة اللي ذكرناه كله خارج وداخل الوطن قادر على حل مشاكلنا بالكامل. أزمة الإسكان، أنا ما أقول عن 100 ولا 110 منزل أو عائلة، أنا أتكلم عن الزيادة السنوية 8% واضربها ب5 سنوات قادمة. أنا أتكلم عن حوالي 150 ألف منزل، ثمنهم فعليا حوالي 15 مليار. أنا راح أقول الآن 20 مليار مع البنية الأساسية وغيرها. ونتعاقد مع الشركات ضخمة. أنا ما أبي أكون هني بالكويت ولا بشركات عربية، أبي شركات مثل سامسونج، مثل مايكروسوفت، مثل جنرال إلكتريك. أبي الشركات ضخمة، الصينية، اليابانية، الكورية، الأمريكية، البريطانية، أيا كانت، التي تبني مدنا ضخمة يسمونها خضراء ذكية، قادرة على أن تجعل مدن الكويتيين كأنها منتجع، مو الواقع اللي احنا قاعد نشوفه شوية تراب وغيره، واللي ذالينا فيه 400 متر ب500 ألف دينار. هذا كله ما ينفع. في أمور كثيرة لو خلصت النية مرة أخرى قادرين على حلها وبسهولة. قضايا التعليم عجزنا وإحنا نتكلم إن التعليم ببلاش بشرط تنجح، إذا ما نجحت تدفع، والنجاح له شروط. A معفي، B تدفع 20، C تدفع 50، D تدفع 80، راسب تدفع 100%. وانت تختار المدرسة والجامعة والكلية والتخصص واللغة اللي تبيها وداخل وخارج الوطن عشان تطبق الثواب والعقاب، بدءا من رياض الأطفال إلى ما بعد الدكتوراه، البوست دكتورت. هذا كله كان ممكن نسويها. قضايا الرواتب والأجور، ليش الدولة تتحمل تعيين الكويتيين في القطاع العام وتترك الضغط على القطاع الخاص وقطاع جمعيات النفع العام، مؤسسات المجتمع المدني والجمعيات التعاونية والقطاع الخاص وغيره، والمشاريع الصغيرة والمتوسطة، ومشاريع داخل الوطن، ومشاريع مملوكة للدولة عن طريق الهيئة العامة للاستثمار، أو ممولة من الدولة عن طريق الصندوق الوطني الكويتي للتنمية، أو الصندوق العربي، أو البنك الإسلامي، أو البنك الأفريقي، أو البنك الآسيوي، أو الIMF، أو البنك الدولي. كان ممكن نسوي أشياء كثيرة جدا. في قضايا العلاج أنا أتعجب، يعني طلعنا تقاعد الآن الحمد لله، أعطونا عافية. كان السؤال المهم، ليش أنا أستخدم عافية فقط في مستشفى خاص؟ هي شركة تأمين دافعة، ليش ما أستخدمها في مستشفى حكومي وتدفع شركة التأمين إلى الحكومة مقابل علاجي؟ أنا مريت بحالة شفتها، في واحدة من أهلي الله يرحمها، القطاع الخاص ما قدر يعالجها، حولها للمستشفى الأميري، والإخوان تدخلوا وحاولوا قدر المستطاع وجزاهم الله خير، لكن إرادة الله نافذة. ليش ما تدفع شركات القطاع الخاص تأمين لصالح الحكومة الكويتية؟ هذا مصدر مصادر الدخل، ويتحول المستشفى الحكومي إلى مستشفى منافس للقطاع الخاص. ليش ما سويناه؟ لما نتكلم عن الضرائب، ترى ما في أحد من أهل الكويت ما وده يشوف الكويت بحالة طيبة، بس بالفاليو ادد تاكس اللي هي ضريبة المبيعات تحطها تقول 5% 10%. طيب ليش ما حطيت الضريبة على التاجر وعلى الشيخ وعلى شركات تأمين وشركات الاتصالات والبنوك الموجودة والمستثمر الأجنبي والمستشفيات الخاصة؟ ليش ما حطيت ضريبة الدخل عليهم؟ ليش ما فرضت الزكاة فرضا على كل مسلم؟ هذا كله مصادر الدخل، ليش ما سويته؟ احنا نبي ناس تفكر بطريقة مختلفة. في هذا الحوار اليوم اللي قاعد يتكلمون عنه، أنا بالنسبة لي ما أعتبره حوار وطني، هو حوار بين سلطتين، تنفيذية وتشريعية. حوارنا احنا عالم آخر مختلف تماما، حوارنا احنا المواطنين البسطاء
مع سيدي صاحب السمو. التجربة الديمقراطية تجربة احنا نعتز فيها، لكن هل مخرجات هذه التجربة تمثل إرادتنا؟ كم واحد فعليا من أهل الكويت راح انتخب؟ نبي نسبة معينة. بالمدرسة الطالب النجيب المجتهد يعطونه A امتياز، اللي أقل شوية يعطونه جيد جدا، ثم اللي أقل جيد، ثم مقبول، ثم راسب. التجربة الديمقراطية يفترض تقيم على هذا الأساس. تبون ننجح بالتجربة الديمقراطية الحد الأدنى، يعني تقول عنه والله مقبول 61% من الأشخاص الذين يحق لهم حق الانتخاب، مو 26 و27 و30. هذا الحد الأدنى، بس احنا ما نبي مقبول، نبي جيد على الأقل، إذا مو جيد جدا. احنا نتكلم عن 70-80%. إذا ما حققناها عندنا المرحلة الثانية الانتخابات، دور التكميلي. وإذا ما حضرت تغرم، وإذا ما حضرت مرة ثالثة تزيد الغرامة، والمرحلة الرابعة نطالب أيضا بعقابك. يعني بقدر ما لك حق تنتخب، لأن الحق بأنك توصل صوتك. ولما نوصل صوتنا، ليش الكويتي العسكري في الجيش والشرطة ما ينتخب والكويتي بالحرس الوطني ينتخب؟ ليش الكويتيين اللي قاعدين برا ما ينتخبون مع أن عندنا حكومة أونلاين؟ يقولون أونلاين، أنا شايفه شوية أوفلاين لكن ما عليه، أونلاين. الكويتيين اللي عايشين برا طلبة بالآلاف، وعندنا عسكريين يتدربون، وعندنا مرضى يتعالجون، وعندنا ناس عايشين برا متقاعدين أو غيره أو تجار، كلها أونلاين. بالتليفون اليوم كاميرا وبصمتك يفتح التليفون، برقمك المدني تقدر تنتخب عن بعد، ما عندك مشكلة. من قال احنا نبي 10 دوائر ولا 20 دائرة؟ خلوا الكويت دائرة واحدة. تقول الدستور، عدل الدستور، الدستور مو قرآن. وافصل بين السلطات التنفيذية والتشريعية والقضائية، وحدد صلاحيات لكل جهة، وبين أهمية ودور وقوة الأمة مصدر السلطات. تكلم عن الديمقراطية، شلون سلطة تنفيذية ممثلة بالحكومة تصير عضو في سلطة تشريعية؟ شو مدخل هذا بهذا؟ احنا ما نبي الوزراء يكونوا أعضاء في مجلس الأمة، ومن الآخر ما نبي نختارهم حتى. هذا الأمر مناط في سيدي صاحب السمو ولي عهده، يختارون من يرونه مناسب. ما نبي نتدخل فيها سلطة تنفيذية، احنا نبي سلطتنا التشريعية، نبي مجلس يمثلنا، يقول مشاكلنا ويحاول يحلها ويصلح ما تم إفساده. نبي مجلس أمة لما يعقد جلسته ما يحتاج إلى محلل من الحكومة. في أحداث وأقوال كثيرة في هذه المسألة أن وجود الحكومة بالجلسة وجوبي عليها مو علينا، وبالتالي كان ممكن نعقد جلساتنا. ليش ضيعنا وقتنا؟ ليش ما تعلمنا من أخطائنا؟ كنا دولة متقدمة كان يضرب فيها المثل الكويت بلاد العرب، كانت القاطرة. سوينا أشياء كثيرة طيبة، ليش تخلينا عن دورنا؟ ليش تراجعنا؟ ليش نعاني في وطننا؟ ليش البيت علينا بالحسرة؟ ليش ننتظر 19 سنة عشان نحصل على بيت حكومة ونصلحه من أول وجديد؟ ليش عيالنا يتخرجون وما يلقون مكان يشتغلون فيه وبلدنا توفر 2.5 مليون وظيفة؟ ليش المتقاعدين ما يستفاد من خبراتهم وقدراتهم وإمكانياتهم؟ ليش ما نسوي شركة لإدارة واستثمار أموال وخبرات المتقاعدين؟ ليش ما نربط عيالنا باستثماراتنا بالخارج؟ ليش ما استرجعنا جزء من ضرائبنا المدفوعة على أرباحنا في استثماراتنا بالخارج؟ كان ممكن نسوي فاونديشن مثل بيل جيتس، مثل فورد، مثل وارن بافيت، باسم دولة الكويت بلد الإنسانية. الرقم المتوقع من إعادة استخدام جزء من ضرائبنا بالخارج قد يصل إلى 22 مليار دينار بالسنة. هذا إذا كنا ندفع الضرائب. وإذا ما كنا ندفع الضرائب لإعفاءات معينة، فهذا لا يعني أن نتخلى عن دورنا في مخاطبة الدول اللي احنا نستثمر فيها. أمريكا، كندا، أستراليا، نيوزيلندا، بريطانيا، الصين، كوريا، اليابان، هذه دول عاتية.
نحتاج نحن نسوي شيء معاهم، مع روسيا وفرنسا وانتم ماشيين كلهم. كان ممكن نسوي لوبي كويتي خليجي عربي مسلم موجود في هذه الدول، مثل ما انتم تتكلمون عن اللوبي الصهيوني اليهودي او الاسرائيلي، مثل ما تتكلمون الان عن لوبي ايراني. ليش ما نتعلم من اخطائنا ونسوي شيء مشابه؟ كون لوبي قوي يدافع عن مصالحنا في اوروبا وبامريكا. ليش ما ندافع عن مصالح 13 مليون عربي ومسلم في امريكا الشماليه، كندا وامريكا وجزء من المكسيك، ومثلهم ملايين في امريكا الجنوبيه. ليش ما نتكلم عن مصالحنا كعرب ومسلمين في 53 مليون عربي ومسلم في اوروبا؟ لمتى راح نبكي ونقول ان احنا مظلومين وان احنا هدف وغيره؟ كان ممكن بسهوله نسوي شيء طيب جدا جدا لحمايه مصالحنا ككويتيين كخليجيين كعرب كمسلمين. كان ممكن نسوي اشياء كثيره. لما نتكلم عن الاقتصاد مالنا، احنا نعاني من مشكله ضيق القاعده الانتاجيه. كان ممكن نرتبط في دول مجلس التعاون الخليجي وما سويناها كما يجب. اللي بيسوي مشروع كويتي في السعوديه ما يقدر ياخذ اموال المشاريع الصغيره يحولها للسعوديه او الامارات او غيرها. كان ممكن نتكامل مع اخواننا. كان ممكن نتكامل خلل في التركيبه السكانيه. كويتيين 1,400,000، وانا اسمع حديث كثير حول الكويتيين. كل مطلوب بس نطبق الوصله الوراثيه. خلينا نسمع الارقام اللي قالوا عنها، ان في 400,000 شويه مشكوك فيهم، مثل بعض الاخوان اللي قالوا. طبق الوصله الوراثيه. اسال الكويتي من اين لك هذا؟ وقول لي شلون صرت كويتي. افتح ملف الجنسيه. ولما نتكلم عن الجنسيه وعن الاقامات وغيره، انت سويت جهاز عشان اخواننا البدون. انت قلت ان في 34,000 انهم يستحقون، عطهم الجنسيه. هم لا يستحق بشر منه وفينا اخواننا، ممكن نشتري جناسي اخرى تعطيهم الاقامه الدائمه، بس حلها المشكله هذه والابد مره واحده. ومثلها لما تكلموا الان عن اللي بعد ال60 لازم يمشون ويخدموا البلد، ترى في ناس كثيره خدمتنا. سالناكم بس اسئله بسيطه وطلبناها من ايام سيدي صاحب السمو الشيخ صباح رحمه الله عليه، لما اسالكم عن ليش الفلوس هذه تطلع برا الكويت تحويلات، قلنا لكم خلوا اخواننا اللي يشتغلون معانا يدخلون معانا في نظام التامينات الاجتماعيه، اما مع الهيئه العامه للتامينات الاجتماعيه او شركات التامين الخاصه تشتري منها الوثائق وتضمن لهذا الشخص اللي قاعد معانا على الاقل الحد الادنى معاش تقاعدي، اصابات العمل الجزئي والكلي وغيره. اشياء كثيره كان ممكن نسويها بس ما سويتوها. كان ممكن نتعلم من اخطائنا، وما في داعي لكل التقارير الدوليه التي تكتب عنا يوميا. لما نتكلم عن الخطط، انتم فاهمين شيء من خطط التنميه الكويتيه من 2009 2010 الى اليوم؟ وين كنا؟ وين صرنا؟ كم صرفنا؟ كم ربحنا؟ ابي بس واحد يقول لي عشان نفهم بس احنا وين رايحين ومنين جايين. ابي قضايا الشفافيه والنزاهه والحوكمه والحكم الرشيد ومكافحه الفساد تطبق فعليا. ان اليوم دوله متهمه بالفساد، الصندوق الماليزي، تجار الاقامات، اخونا هذا اللي يقول لي تبي لكسس البنغالي وغيره، تجار البشر. انا على فكره ما شفت جريمه تجار بشر الى الان، يعني ما في توجيه ان تم توجيه تهمه للتجار بالبشر الى فلان منهم. مثل قضيه العبدلي ما تم توجيه ما يسمى تهمه الخيانه العظمى. هذه اشياء معينه انا بدي اتاكد منها. لما نتكلم عن يعني الضغط على الباب الاول الرواتب والاجور، عندكم قانون دعم العماله الوطنيه، ممكن بسهوله تخففون الضغط على الباب الاول للرواتب والاجور. ممكن تعيدون تاهيل وتدريب عيالكم مره ثانيه اللي معهم مؤهلات اقل من الثانويه، من اقل من الشهاده الجامعيه. برنامج على الهيكله موجود، اموال هائله موجوده. تكلمون عن والله ما عندكم فلوس، انا اتعجب منها. دوله تقول انا اعطيك ارض بس مخصصه على خريطه، وواحد ثاني يقول لي انا اعطيك فلوس بس يجيب الارض، واحد ثالث يقول كان اعطيك الارض بس ما عندنا فلوس. هذه شغله يعني صعبه شويه.
يبقى احنا ما نبي منكم شيء، احنا عندنا هال 52 مليار اللي هو دايعنا في البنوك، يبقى والله مستعدين نعطيكم اياها، وردوا بنك التسليف الى بنك التسليف والادخار، واحنا مستعدين نوجه ادخاراتنا لكم وحلوا مشكلتنا. ترى سهله المشكله، والله ما هي صعبه، بس خافوا الله فينا شويه. فشلتونا والله، وانا عدتها مليون مره، فشلتونا مع زوجاتنا وعيالنا. اليوم والله متفشلين مع احفادنا. والله عيب اللي قاعد يصير فينا، والله ما نستحق منكم ان نعامل بهذه الطريقه. تعبتونا وتعبتوا انفسكم، كان ممكن تحلون كل مشاكلنا وبكل سهوله. حولتونا لاقليه في وطننا، رئيس الوزراء يقول بيخليهم 70 30، احنا نشوفه احنا 30 وهم 70. العالم العربي يزخر. يا أبت استأجره وإن خير من استأجرت القوي الأمين. من منعك تجيب جامعي ومعاه شهادة مهنية؟ من منعك تجيب سائق بس يجيد أشياء أخرى، النجارة، الحدادة، الكهرباء، التكييف وغيره؟ من قالك احنا نبي واحد يشيل جنات عنا بالمطار أو يدز عربانة بالديرة؟ من قالك؟ أو واحد يعبي لي أغراضي بالجمعية؟ ما نبي هالعمالة هذه، نبي عمالة أخرى نستفيد منها. تبي تحلوا مشاكل العرب؟ والله عندنا أشياء كثيرة نقدر نروح إلى بلداننا في العالم العربي، إخواننا، أهلنا، أرحامنا، نستطيع حل مشاكلهم عندهم في عقر دارهم. بلدانهم تزخر، هذول أصحاب حضارة وتاريخ في سوريا ولبنان والأردن وفلسطين ومصر. كان ممكن بسهولة نسوي مشاريع كثيرة تصنع فرص العمل وتؤكد الأمن الغذائي في تلك البلدان، وما زاد يصدر لنا. في أكثر من السودان كان ممكن تسوون كل شيء، بس ما سويتوه. الواحد يأسف بعد العمر هذا كله إنه يكرر نفسه مرة أخرى وثالثة ورابعة وخامسة وسادسة، والحلول كانت بيدكم وتعمدتوا أنكم ما تحلونها. كنا نتمنى ممكن هذا الأمر، ولا زلنا نتمنى هذا الأمر، واليوم نخاطب سيدي صاحب السمو لأن هذا الأمر يجب أن يكون. ما عاد عندنا ثقة بهذه الحكومة ولا بهذه المجالس. نبي مجالس حقيقية تمثلها. نبي نعدل في قانون الانتخابات طبعا، في الدوائر الانتخابية، ونبي نتفق معاك على صوت، صوتين، ثلاثة، أربعة، أو نبي القائمة النسبية طبعا. نقدر نسويها وبسهولة. نبي نعدل الدستور طبعا. ما راح نضحي بالصباح. انتم ضمان لنا بعد الله سبحانه وتعالى، بس نبي مستقبل افضل يعني. الدستور ليس قرانا حتى لا يعاد كتابته. ممكن اعاده كتابته مره ثانيه وثالثه ورابعه. في دول كثيره سوت. مصر عادت كتابته، فرنسا ام الديمقراطيه والعداله عادت كتابته مره ثانيه وثالثه ورابعه. شو المشكله؟ القوانين. اليوم قاعد يتكلمون عن انتشار ظاهره الجريمه وغيرها. مثل واحد قبل كم يوم سايقين معاه 4 مليون حد وغيره. يا جماعه والله فرصه ثمينه هذول، يحتاجون فقط الى محاكمات عادله وسريعه وحكم نهائي بات مباشره قصبه، فك قطع غيار وعالج فيه المرضى. والله العظيم راح تحلون مشاكل كثيره جدا، نتخلص من اولئك المجرمين ونعالج المرضى. واي دوله عندها مجرمين عليهم اعدام تنزلهم لنا بس. احنا نكسبهم ونحولهم الى قطع غيار مره ثانيه، ما عندنا مشكله. في اشياء وايد تقدرون تسوونها. اللي راحوا برا وتعالجوا يعرفون والله العظيم ان تكلفه زراعه رئه ب$1,000,000 كان ممكن نسويها بالكويت هني، وننقل افضل مستشفيات زراعه الاعضاء عندنا. ونجيب الكوري والصيني والياباني والامريكي من مايو كلينيك الى اي مكان اخر نقدر نجيبه، ومع ذلك احنا ما استفدنا شيء. كان ممكن نسوي. مو قاصركم لا فلوس ولا ذمه ولا ضمير ولا امانه، كل شيء عندكم. واهل الكويت يستحقون ويتمنون هذا الامر، ويكفينا تعب، يكفينا الم كل يوم قاعد نعاني بسببكم. يجب ان ينتهي هذا الامر. شعب بسيط، شعب جميل، شنو طموحات؟ اقعد معاهم واسالهم. انا ابي بيت، ابي علاج، ابي تعليم،
ابي وظيفه حق عيالي، ابي تقاعد مجزي، ابي تشوفوا لي مشكله الديون تحلونها، حلوا مشكله البدون وغيرها. تجارتنا الثانيه بعد النفط هي الخير، ويمكن هذا اللي قاعد يدفع البلع عن وطننا. نقدر نسوي اشياء وايد. اتمنى منك يا سيدي صاحب السلطه ان تسمع مني. احنا عيال والله يا طول العمر عندنا لسته بكل الاخطاء اللي بالكويت وكل المشاكل، والاصلاح اللي تبيه موجود طال عمرك مع حلول مبتكره جاهزه جيده مع التكلفه ومصادر الدخل. ودولتنا اذا ما عندها احنا نبقى. وفلوسنا كثيره يا طول العمر من مداخل النفط والغاز والبتروكيميكالز او من استثمارات الخارج. يا طويل العمر اذا الدوله ما فيها فلوس احنا دمنا في دم الكويت. مستعدين نحطها دفاعا عنها مثل ما دافعنا عنها ب 98 وأننا نعرف الأخطاء المحدقة فينا سواء داخل الوطن من بعض التيارات الموجودة وبعض الخلايا الإرهابية والتجسسية، ومن أيضا ما يحيط فينا حولنا مع الاحتفاظ والاحترام لإخواننا بالسعودية، وأنا ما أقصدهم، أنا ما أقصد عدوين إيران والعراق وما لف لفه. هني يجب أن ننتبه طبعا أن هذا الأمر يجب أن نفعل بعناية خطط معينة تساعدنا في صناعة مستقبل أفضل والدفاع عن هذا الوطن وعن أهله وبناء اقتصاد نستطيع به أن نهز الأمم ونحن قادرون على ذلك. هذه الدولة ما ينقصها شيء بس حسن الإدارة، احنا قادرين على ذلك إن شاء الله. جزاكم الله خير، آسف على الإطالة ومشكورين. السلام عليكم.